قصيدة حروف في قلوب دافئة، شعر علاء نعيم الغول. ستقول لي وتقول حتى تصبح الكلمات حكرا لي ووقفا لا يجوز لأي عاشقة سواي الانتفاع بها، ومهبط ما يحلق من خيالك فوق صدر قصيدتي، وضع الحروف تثير عاصفتي قريبا من حبال الصوت فيك، فأعرف الهمسات كيف تقولني في صوتك المجروح عند مخارج الأنات. سوف تقول في الشعر تحسدني عليه عيون ليلى الأخيلية، لا تدع دانتي يفوقك وهو يروي عن بياتريشيا الجميلة. سوف أبعث فيك روحي كي تعينك حين تنبض بي وتبدأ في التواجد عند ذكر مفاتني في ناظريك وفي ضلوعك. لن أسامح إن تركت هيلينا ترفل في ثياب الفخر ملقية علي تحية الأنثى الغيورة. آه من روما إذا تركت لنورونا تغني في حريق قلوب نسوتها ليرضي قلب بوبية. لا تخاف سأكون رعشتك التي تحييك يا لغتي التي أدمنتها حتى أغير في الصفات وفي حروف الرفع والنصب التي رتبتها بيني وبينك في سطور الورد والفل المبعثر في ثنايا هذه الجمل التي لم تكتمل في أغنيات بيننا وبقيتي في صوتك المبحوح من شهدي على شفتي. قل هل طعمه من زهرتين؟